يا جماعه يا حبايب قلبي يا حب عمري يا كل حاجه حلوه، انت يا ابني انت افهم واسمع وصفق وصحصح دماغك كده معايا، شغل راسك وافهم الكلام اللي اقول لك عليه، ركز معايا واحده واحده. في فرق بين تحليل الكلمه لمقطع صوتي ومقطع صوتي، وبين انك تحلل الكلمه لاحرف. فهمت ولا ما فهمتش ولا ايه بالظبط؟ لما اجي يقول لي حلل الكلمه لمقاطع صوتيه يبقى انا لازم احفظ القاعده دي، احطها في دماغي، اصحصح كده وافهم. عمرنا ما نفرقها عن بعض، زي ما هي لازم تشبك في بعضيها، ما تسيبش بعض خالص. الحرف الساكن حرف تافه ملوش لازمه ملوش قيمه، حرف غلبان لو مشي لوحده يتضرب، هو وحرف المد، الحرف اللي على سكون وحرف الالف والواو والياء لما يكونوا معلهمش حاجه خالص، يا عيني غلابه مساكين لو مشوا في شارع لوحدهم يتخطفوا او حد يضربهم، فلازم يبقى لهم حامي يحميهم. يتحموا في مين بقى؟ بالصلاه على النبي، يتحموا في الحرف اللي قبليه، يعني حرف الساكن مع اللي قبله، حرف المد مع اللي قبله، وقال مع بعضها مش هنفرقهم عن بعض. طب يا مصر بقى بعد اذنك، يعني يا مصر كده خلاص انت قلت لي ان قال مش هنفرقها عن بعضيها، والحرف الساكن طيشه كده هوت نخليه مع اللي قبله، والحرف المد هنخليه مع اللي قبله. طب يا مصر بقى، انت مصر بقى لو جالي حرف مشدد ده مصر ممكن اسالك سؤال غبي، انت بتتكلم كده ليه يالا؟ يا مصر بقى انا بتكلم باي طريقه وخلاص. طيب دوت بقى هيخلينا نفهم يعني ايه حرف مشدد. الحرف المشدد الحرف اللي عليه شده، الحرف اللي عليه دبيو، الحرف اللي عليه 3 سنات، الحرف اللي عليه سين مسروقه. طبعا سيادتك بقى دلوقتي او سيادتك هتسالي يعني ايه سين مسروقه؟ انا بس 3 سنات بس وخلاص. الحرف المشدد يا جماعه اللي عليه شده دوت هنخليه 2 سخو، نعمل له تناسخ، نعمل له كابي مش كوبي، كابي. هنخلي حرف مع اللي قبله، الحرف الثاني على حسب مكانته بقى معايا في الجمله. يعني كلمه السماء، معلش السماء، اصل انا افتكرت ان في ناس لازم نشكل لها الكلمه السماء على حسب قاعدة المستر محمد اللي هي مش قاعدتي اساسا، انا بحاول اوضح لكم بس القاعده يعني مش اكتر ولا اقل. ان قال مع بعضها خلاص اوكي، وعند السن هنا طبعا عليها شده، المستر قال لازم تبقى 2، السن نخليها 2، واحده مع اللي قبلها، واحده على حسب مكانتها في الجمله. خلاص اشبك السن مع ال، لان طبعا اللي قبلها ال، والسن الثانيه نكتبها، بعدين نشوف الحرف اللي بعدها لا هو حرف ساكن ولا هو حرف مد، قشطه يابا، يبقى نسيبها لوحدها، وبعدين نحط الميم، وبعدين نشوف الحرف اللي بعدها هنلاقي الف قبليه فتحه يبقى حرف مد، قلنا حرف المد مع اللي قبله يبقى الالف هيشبك مع الميم، والهمزه على ضمه يبقى الهمزه لوحدها. ده تحليل لمقاطع صوتيه. فهمت ولا عيد تاني بقى ولا ايه ظروف بقى بالظبط؟